زوف الحشيش لحوم الجملة سناقي وروس المنهجة اللي كتبت عليها التراكات، التسوفير والهملة، الزوفرة، التوتة والجابة الحومة ريوات، القريناه في اللي فات تحدى الكل في الريمات. يو السلام عليكم ناس حبايبي جمال بالحامد، وينكم الاولاد؟ جاوكم باهي. مرحبا بكم في فيديو جديد معكم سكار كالعادة. فيديو باش نحكيو فيه على اكثر rappeur مظلوم في تونس جماهيريا، خاطر موزيكتو في level بعيد برشا على برشا رابورات ضاربين تاو في تونس. قبل ما نبداو الاولاد كالعادة ما تنساوش like الفيديو كان عجبكم، abonner لل chaîne كان ماكش عامل abonné، معناها كان دخلت تتفرج الفيديو هذايا ولا انت déjà تتفرج وماكش عامل abonné، اعمل abonné و follow على انستغرام. وكاو الاولاد جاونا به. Yo, I might go MIA for doing up real life GTA. Yo, the feds tryna put me in a pen, but they can't get me in no way, no way. Donc الولاد اليوم باش نحكيو على هانت، واول حاجة باش نحكي عليها هي carrière و، خاطر نتصور باش يموتيفي برشا عباد. هانت بدا الموزيكا وعمره 13 سنة، وتوا presque عمره 34 سنة، يعني فما 21 سنة عطاهم للموزيك، وهو من الرابورات اللي تعبوا باش طوروا رواحهم موسيقيا. نار ما لاشيتش، ما سرقتش حبار، ما غشيتش، ما خنتش الدار، ما حبيتش، ولي من الكبار كان سبب نتي حبيتش، ديم قد ما لقيتها نار ما لاشيتش. هانت كي بدا يرابي اكثرية العباد ما كانوش معاه، وموزيكتو ما عجبتهمش كيما عائلته والعباد اللي دايرة بيه، اما هو ما وقفش على كلامهم، بالعكس موتيفاوه وخلاوه يكمل ويطور روحه بشوي بشوي لين وصل لل level كاسح برشا. حس ما سمعتوش فوق دارنا، حس ما سمعتوش كي يبداو يقولوا كلام عليا، ناس ما شافتش شكون دارنا، ناس يعرفوش اللي دوب يصنع اللعبة ذي. هانتا واللي انسبيرا اسمه من انيم Hunter x Hunter، عاش برشا حاجات خايبة في حياته، فين كان كي يحب يهرب من العالم اللي عايش فيه يمشي للموزيك، وبهذيك تكونت ال point fort نتاعو واللي هي ال vibe، فين يخليك تحس وتعيش مع القصة اللي يحكي فيها، معناها يدخلك لل monde نتاعو، والحاجة هذه نلقاوها كان عند les artistes. كتبت عمري كل راني وقتها بتعيد شكون راني، قسمت معايا الهم واللي نعاني. هانتا كيما كيسح برشا في ال vibe واللي هو الاحساس، معناه اللي ما عنده حتى علاقة بال rythme ولا بال top line، هذا فما عباد ما يفرقوش بيناتهم. هانتا كيما كيسح برشا في ال vibe زاد عنده top line وات مش normal، يعني صوته ماهوش synchro كهو مع ال beat، اما يولي instrument تبع les instrus اللي قاعدين يلعبوا، يعني هو déjà يعطي في ال plus للموزيكا مش العكس. Côté paroles هانتا من اكثر الرابورات اللي يخليك تصدق الحاجة اللي يحكي فيها، خاطر هو déjà يحكي في مشاكل نعيشوا فيهم الناس الكل، معناها ماهوش قاعد يتخيل ويحكي في حاجات ماهمش logiques. زاد باش نلقاو برشا بيران مربوطين ببعض même si مش في نفس ال track، كيما قال في track ستالينغراد نلبس في lunettes خاطر عيني بنتي رات من المخدرات، بنته الولاد واللي هي صاحبته هانتا عيط لها بنتي، ومن بعد normalement كي ما عادش مع بعضهم، وهانتا déjà كتب عليها برشا تراكات مش normal، يعاود يقول لنا في track توني بنتي ميتت عادي توا نحيتها لوناتي، يعني الانسان هذاك ما عادش موجود في حياته، donc ما عادش عنده عليه باش يخبي عينيه الطايحين. هذا exemple صغير من برشا كتيبة ذكية من عند هانتا. نلبس في lunettes خاطر بنتي عيني رات من المخدرات، بنتي ماتت عادي توا نحيتها لوناتي في ستالينغراد. هانتا مش حاسبها مع الموزيك، يعني اللي فما فم، وهذا يورينا حبه الكبير للموزيكا، فين حكي حاجات ما نجمش يحكيهم اي rappeur، كيما حبه الكبير للطفله، كيما الفقر اللي عاش فيه وحتى موزيكته مش normal، وكيما مشاكله مع عائلته. من الصغر choc من العيلة خاطرهم حطموني، كليت ال choc سوح من العيلة في حياتي عذبوني، جيت كل كنز عبدوني، تولدت prince دلوني، طيحولي قدري هزوني وحطوني في نار وكوني. نحكيو شوية visuel، هانتا اكثرية موزيكته يهبط فيها كوفروات، و normalement ظاهر علاش، خاطر حكاية déjà اللي هو ما عندوش فلوس، اما زاد عنده كليبات، وشوية كليبات اللي خدمهم هانتا من احسن كليبات في تونس، حتى بامكانيات متواضعة على الاخر، خاطر هانتا عنده présence قوي ياسر قدام الكاميرا. زاد نلقاو ديما ال timbre التونسي ولا العربي بصفة عامة اللي يخليك تشوف ولا تسمع حاجة originale، خاطر حتى في الموزيكا باش نلقاو نفس الحاجة. وانا على ال beat مجرم كيف الكابوني، ايا تحامي وفيا الكل قوون، الاخير beef كيف فلاديمير، beat فيه مضامين ثقتي في مظاليم كيفي، bitch فيك تضاريس و strip cannabis with the gang دخل فيك سيفي. هانتا عنده تراكات عملوا vues باهيين وسمعتهم العباد، كيما ال feat مع النكا اللي عمل اكثر من 1,600,000 vues، زاد série نيفرتيتي اللي ضربت على الاخر و déjà عندها public نتاعها وحد، يعني هانتا عنده public كاسح برشا. اما هو من الرابورات اللي بالرسمي ينجم يقول ما فهمونيش برشا عباد، خاطر بالرسمي موزيكته لازم تركز معاها بالكدا باش تفهمها، والحاجة هذه malheureusement صعيبة على ال grand public في تونس. نتصور ولاد برشا منكم معناها معايا فيه الموضوع كي قلت اكثر rappeur مظلوم في تونس، خاصة كي يشوفوا اللي عنده كان 27,000 abonnés في ال chaîne officielle نتاعو، وقت اللي هو يستحق اكثر ببرشا. وكهاو الولاد كي نكونوا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، تنساوش like لل chaîne، share مع الولاد وخاصة مع البنات. Peace.